سيمو الفاسي معروف كيغني اغاني الساعه والاغاني الانيه، فواحد من ولاد الشعب اللي جاتو الغيره على بلادو. كيف كنعرفوا حنا المغاربه كنموتوا على بلادنا وكنموتوا على الصحراء وكنموتوا على الملك ديالنا، فهذا شيء عادي، هذا شيء عادي. غادي نغنيو على فهاد الظرفيه هذه، غادي نغنيو على الصحراء وغادي نغنيو على الملك ديالنا وعلى البلاد ديالنا. بس سيمو الفاسي واحد من ولاد الشعب، كل واحد كيعبر طريقته. واحد كاين واحد الموجه فيسبوكيه اللي كيعبروا على الوطنيه ديالهم، فانا كفنان عبرت على الوطنيه ديالي باغنيه وطنيه. فهي كلمات الاغنيه اول حاجه، بعدا باش ما ننساش الذكر، فهي كلمات والحان الفنان عصام مزابي. فحنا اضطرينا نديروها حتى كي معروف على سيمو الفاسي فهو مغني الراي الشعبي، درناها بطريقه بستيل اللي هو صحراوي في دوميد الموسيقى او في الموسيقى عامه ما يعرف بالمقام الخماسي. فحنا درناها بمقام الخماسي باش توشي داك الناس سيتو ديال الصحراء، وباش نوصلوا الرساله بطريقه صحراويه. يعني حنا كاملين في المغرب، ما كاينش هذا صحراوي اولا هذا فاسي اولا، حنا كنا مغاربه وكنا تحت اللواء ديال الرايه المغربيه. فهي الاغنيه كتقول تعيش بلادي وتحيا الحريه ويموتوا اعداء الوطن، من بكري الصحراء مغربيه وعاش الملك ابن الحسن. فهذا هو الرفران او المقطع اللي غيتعاود في الاغنيه. فالاغنيه فيها واحد 3 دقائق كنعبروا فيها على الوطنيه ديالنا وعلى الحب ديالنا للملك ديالنا.